démarrer l'enregistrement. واخا يلا عطيوني شحال شنو هما لي زيليمون اللي عاطيننا هنا. Pardon. 20. Donc au niveau ديال le stock initial donc عاطينا 20 pardon 20 au niveau ديال la quantité عاطينا le montant شحال 65520. 65,520. دونك بالنسبة لي زونطخي عطينا كنظن غير لا كونتيتي 97. بالنسبة هنايا عطينا 3373. 3373. دونك فوالا هادو هما لي دوني اللي عندنا. لي زوطخ دوني ما كنتوفروش عليهم. دونك هاد لي دوني هادو دونك من خلالهم غادي نحاولو نكملو يعني هاد لو طابلو ديالنا. واخا دونك برومييرمون شنو كتمثل هاد 3373؟ Elle représente quoi? Elle représente le CMUP. D'accord? Donc elle représente le CMUP. Donc هنايا نقدروا مثلا نحسبوا هاد لي كونتيتي اللي عندنا هنايا 20 بلس 97 يعني داكوغ تعطينا 117. 117 نقدروا مباشرة نضربوها هاد 3373 غادي تعطينا لا مونطون. هنايا نقدروا نديروا لا ديفيرونس سيتادير غادي ناخذوا هاد التوتال ونقصوا منه هاد ستوك انيسيال يعطينا لي زونطري. فوالا دونك هنايا بيان سور هاد لي زاليمون هادو نقدر نحسبوهم يعني ناخذوا هاد المونطون هذا نقسموه يعني دائما المونطون على الكونتيتي غيعطيني البري يونيتير. داكوغ ونقدر نجينيراليزيها حتى هنايا. دونك فوالا هاد لابارتي هادي هي صاوبناها. بالنسبة لينا هنا كنعرفوا بأن الكميب بأن لي سورتي وستوك فينال كيت ايفاليو بالكميب. وبالتالي غادي ناخدو هنا الكميب ديالنا ونحاولو نهبطوه هنايا يعني غنجينيراليزيوه هنايا هاد لي زيليمون هادو. دابا بالنسبة لي دوني كي كونسير لي سورتي غادي نمشيو نشوفو البلي دور شحال تكونسوما فيه. كنرجعو لهاد لي دوني اللي كانوا عندنا ونشوفو 100 البلاد 100 أعطينا 100. شحال ما كان لي سورتي فوالا. دونك عندنا البلي دور لي سورتي عندنا 100 طون. دونك غادي نجيو لهنا نديرو 100 دونك 100 طون. فوالا هنايا بيان سور غادي نديرو يعني الجداء ديالهم. دونك واخا غادي نمشيو نشوفو ستوك فينال غيال شوفو واش عطاونا ستوك فينال غيال. دونك ستوك فينال عاطينا غيال 16.9 16.9. دونك نورمالمون تيوريكمون شحال خصها تبقى؟ خصها تبقى 17 لأن عندنا 117 هنا في التوتال ناقص 100 خصها تبقى 17. دونك عندنا ان مالي. دونك اوتوماتيكمون عندنا ان مالي. دونك هنا غادي نضيفو واحد بغيتي نشوف نقدرو نضيفو انا. دونك هنا غادي نضيفو واحد لا لين ديال المالي. دونك عندنا شحال 16 باردون 16.9 au niveau ديال ستوك ريال. دونك اوتوماتيكمون المالي شحال غتبقى لنا 0.1 ياك 0.1 فوالا. دونك بيان سور حتى هي غادي تكون بنفس هاد المونطون هذا. دونك هنايا غادي نهبطو على هاد لي زاليمون هادو ديالنا هذا لا باردون هنا ابارامون باردون هنا نديرو لا سوم فوالا هنا كذلك لا سوم.
دونك واش عندكم شي سؤال فيما يخص هاد الانفونتير بيرمانون، شي حاجه ما واضحاش؟ دونك الا كان كلشي واضح غادي ننتقلوا للسؤال الثاني. باردون، قالوا لنا établir le coût d'achat des plus durs. دونك فوالا غادي ندوزو دابا لو كو داشا. هذا لو كو داشا ديال البلي دور. داشا ديال البلي دور، دونك غادي ناخدو prix d'achat غادي ناخدو لي شارج ديال لابروفيزيونمون وعندنا لو كو داشا. لو كو داشا فوالا. دونك حنا غادي نحاولو ما أمكن نديرو لي زاليمون ديالنا بهاد الشكل هذا. دونك كنرجعو لي دوني ديالنا نشوفو دونك كومبيان اون اشتي. دونك عندنا هنايا لي زونطري هما لي زاشا. دونك إلا لاحظتو هنا عندنا 97 طن ب 3276 درهم لون. دونك 97 3276. دونك غادي نديرو لو توتال. سيل فو بلي كاين واحد لو بغوي، حاولوا ديزاكتيفيو لي ميكرو. كاين شي واحد كيحرك شي حاجه. ديزاكتيفيو لي ميكرو سيل فو بلي. دونك فوالا. دونك هنايا بالنسبه لي شارج دابروفيزيونمون، الا رجعنا لهنا هنا بويسكو السؤال مازال ما طريطيناش يعني الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. وكتلاحظوا يعني ان ديجا في الانفونتير بويسكو دزنا ديجا من الانفونتير بيرمانون، يعني هنا هاد لو كو داشا راه هو لي زونطري. يعني هاد لي زاليمون اللي كنشوفوهم هنا راه هما نفسهم اللي خصهم يكونوا في هاد لا ليني ديال الكو داشا، وبالتالي غنعاودو نكتبوهم هنايا كما هما. غادي ناخدو هاد لي زاليمون كما هما نعاودو نكوبيوهم هنايا. داكوغ. دونك حنا خديناهم كما هما. دونك الا بغينا هنا نستنتجو لي شارج دابروفيزيونمون غنقدروا نستنتجوهم انطلاقا من هنايا. غنديرو الفرق. دونك هنايا غادي نديرو لا ديفيرونس. نديرو هادي ناقص هادي. دونك غادي تعطينا 11349. دونك نرجعو غير نديرو غير واحد القضيه نتاكدو منها. دونك هنا عطينا في لابروفيزيونمون لونيتي دوفر 10 طون 10 طون دو بلي اشتي. دونك واخا حنايا بغينا كاع نمشيو معاهم وفق هذاك الشيء اللي طالبين. دونك 10 طون 10 طون وحنا عندنا شرينا 97 طون. دونك 97 مقسومة على 10 غتعطينا 9.7. 9.7 9.7 نورمالمون. إلا بغينا نمشيو يعني ميثوديكمون داكوغ. وهنايا غادي نديرو لا دي باردون. هنا غادي نديرو دائما يعني هاد المونطون هذا مقسوم على هذا، واخا ما كيهمناش يعني بشكل كبير. فوالا. غنحتاجو باش نعمرو الطابلو دي شارج انديريكت. ها غادي نحتاجو هاد لو مونطون هذا. المونطون ماشي. المهم على كل حال غادي نحتاجو. المهم حنا خدينا الاخر. غادي ندوزو للسؤال ديالنا الثاني. السؤال الثاني كيقول لك établir les inventaires permanents des autres matières. établir les inventaires permanents des autres matières. دونك نرجعو ونشوفو هاد les autres matières شنو هما. دونك عندنا لي sacs vides 50 كيلوغرام، وعندنا لي sacs vides 10 كيلوغرام. داكوغ. واخا. دونك غادي نحاولو نديرو هاد لي زانفونتير بيرمانون. دونك هنا CIP sac 50 كيلوغرام. دونك عندنا ستوك initial. pardon. Les entrées totales. Les sorties
ستوك فينال اي توتال. واخا دونك نمشيو نشوفو المعطيات اللي متعلقة بهاد لي ستوك فيد 50 كيلوغرام. دونك شحال عندنا في ستوك انيسيال؟ عندنا 400 صاك بجوج فاصلة 3. 400 نجي لهنا جوج فاصلة 3. فوالا دونك 1200. شحال شرينا؟ 1200 فاصلة 1200 5. 1200 2.5. هنا غادي نوقف معكم واحد الوقفة. دونك غادي واخا غادي نديرو 1200 1200 ولكن اللي غيعطينا الحق اننا نكتبو هنا 2.5. شكون اللي يقول لي علاش عندنا الحق نكتبو هنا 2.5؟ يعني نورمالمون لي زونطري دائما كيكونوا بالكو داشا ماشي بالبري داشا، ولكن هنا علاش خدينا غير البري داشا؟ Tout simplement parce que les charges d'approvisionnement sont négligeables pour les sacs. علاش négligeables pour les sacs؟ شكون اللي قالها لنا؟ اللي قالها لنا هو لو طابلو d'approvision، هو لو طابلو ديال répartition des charges indirectes. لو شوا ديال هاد لا ناتور ديال لونيتي دوفر، لو شوا ديال هاد لونيتي دوفر يعني 10 طون دو بلي اشتي، ما قالولناش دو ماتيير، قالوا لنا دو بلي اشتي. هذا المعنى ديالو بويسكو حنا كنركزوا في لابروفيزيونمون في لا سيكسيون ابروفيزيونمون على لو بلي، ça veut dire que les autres يعني matières ou les autres fournitures يعني les charges indirectes ديالهم sont négligeables، وبالتالي لو كو داشا ديالهم غيكون هو نفسه لو بري داشا. بالتالي عندنا الحق دابا نخدموا بهذه الطريقه هذه. دونك هنا غادي نديرو يعني دائما لا كونتيتي فوا البري يونيتير غتعطينا 920. غادي نجينيراليزيوها هنايا، نتوما تبعوا معايا لي كالكول ربما نغلطو شي إليمون. دونك هنايا عندي 1600، هنا نجمع كذلك هاد لي مونطون عطيني 3920. فوالا دونك ندير القسمة. تكتب لي اون بورسونتاج، دونك ردها ناتور ستاندار. دونك 2.45. التالية 2.45 هي باش غنيفاليو هاد لي سورتي ديالنا. فوالا دونك شحال عندنا في لي سورتي؟ نرجعو لي سورتي ونشوفو. دونك شحال؟ 400. 1400. 1400 وباقية 200. غادي نشوفو 1400. دونك إفيكتيفمون مكاينش هنا دي ديفيرونس دانفونتير، مكاينش دي ديفيرونس دانفونتير. بالتالي هنا نديرو فوالا هنايا عندك 1600. فوالا دونك هذا السي بي ديال الساك 50، نديرو السي بي ديال الساك 10 دي كيلوغرام. دونك نفس الشيء عندنا ستوك انيسيال لي زونطري توتال سورتي. اللي راه ماشي هو هذاك، راه 60000 بورسونتاج. واخ ماشي مشكل. دونك ستوك فينال et le total. دونك فوالا دونك شحال عندنا في ستوك انيسيال؟ عندنا 1500 ب 0.4. 1500 0.4. شحال لي زونطري؟ 2500. 2500 ب 1250 لا توتاليتي. 1250.
دونك حتى هنايا نفس الشيء. دونك نحسبو الكميب ديالنا. فوالا دونك نختارو هاد الكميب هذا، فيكسيوه 0.625. دونك هنايا نقدر نحسبو هادي واخا ما عندها فاش تفيدنا. دونك واخا دونك شحال عندنا ديال لي سورتي؟ 2500 وباقية 1500. دونك 2500 إفيكتيفمون حتى هنا مكاينش ديفيرونس دافونتير. 1500 زعما 4000. هنا نديرو فوالا. دونك هذا السي اي بي ديال الساك. دونك نمشيو للسؤال الثالث. السؤال الثالث قال لك compléter le tableau de répartition des charges indirectes. فوالا دونك نرجعو للطابلو ديال répartition des charges indirectes. فوالا دونك درت شوية. دونك هاد لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، اول حاجه دائما كنطرحو السؤال ديال البريستاسيون ريسيبروك واش كاينين ولا لا. دونك هنا عندنا دو سيكسيون اوكسيليير وغنلاحظوا ان بيناتهم دي بريستاسيون ريسيبروك. دونك اول اشكال خصنا نحلوه هو هذا المشكل ديال لي بريستاسيون ريسيبروك. دونك طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. واخا عطيوني دوك لي زيكواسيون ديال هاد. دونك عندنا لادمينستراسيون، عندنا جيستيون دو ماتيريال ولا دو مويان ماتيريال. شوفوا شنو جيستيون دو مويان ماتيريال. دونك 9500 لادمينستراسيون كتساوي 9500 زائد 10%. فوالا غنكتب هنا 9500 دونك فوالا زائد 10% من جيستيون ماتيريال مويان ماتيريال. والجيستيون ديال المويان ماتيريال شحال؟ 2500. 20%. فوالا 1/4 هي فوالا 2500. هنايا 25% هي 1/4. نقدرو نكتبو حتى 1/4 ما كاين حتى شي مشكل. لادمينستراسيون دونك بيان سور هنايا راه بيناتهم راكم فاهمين نتوما راه بيناتهم الزائد. هاد المسائل هادي راه بيناتهم الزائد. واخا الا مشينا مع لا ليني ديال لادمينستراسيون، الا مشينا مع لا لين ديال لادمينستراسيون شنو غيولي عندنا؟ غتولي عندنا 9500 زائد. دونك غادي تولي عندي هنايا 10%. هنا غادي ندير كتساوي دونك هاد 10% غادي نضربها في هاد 2500 في 25. ياك. وغادي نزيد عليها كذلك، نزيد عليها عاوتاني 10% مضروبة في 25 مضروبة في 25%. دونك غادي تعطيني 0.025. عرفتي انا علاش عطتني هادي واش اختاريت 3%. راه الماجورات ماجورات. غادي ندير لا انا كاع ناخذها. ها هي ناخذها هكا. دونك خديتها بلا فورميل ستوندار ديالها. دونك بيان سور الجهه ديال شنو غيولي فيها؟ هنا غادي نولي نكتب دائما، غادي نرجع لهنا السطر. الجهه ديال شنو غادي يولي عندنا فيها؟ غادي تولي عندنا تساوي، غنفتح القوس، تولي عندنا 1 ناقص 0.025. 0.025. دونك غادي تعطينا 0.975 ها هي باش تبقى باينه. شنو غادي تساوي؟
الجهة الأخرى غادي تساوي، غيبقى عندي 9500 زائد 50. فوالا، دونك 9750. دونك مباشرة كتساوي، 9700. 9700 مقسومة على 6 غتعطينا 10000. وغادي نجي 10,000. غادي نجي لهنا الجيستيون دو ماتيريال، غادي ندير كتساوي، تساوي وكنعوض في المعادلة ديالها 2500 زائد 25% مضروبة في 10000 تعطيني 5000. دونك فوالا، هادو هما لي دو مونطون اللي عندي، يعني ديال لي بريستاسيون ريسيبروك. فوالا، دونك دابا غادي نهبط باش نكمل الطابلو ديالي. دونك عطيوني هادوك لي سيكسيون ديال اللي عندنا. شنو عندنا باش بادين؟ دونك l'administration, gestion, approvisionnement, brouillage, tamisage, conditionnement, distribution. دونك نكتبهم هنايا. دونك عندي l'administration, gestion ديال les moyens matériels, l'approvisionnement, brouillage, tamisage. دونك دونك عندي شنو آخر؟ conditionnement. conditionnement, distribution، هادشي اللي كاين. دونك غادي نبدا في هاد لي زيليمون élément par élément. دونك عطيوني لي مونطون ديال الريبارتيسيون بريمير. ريبارتيسيون بريمير 9500. 1500 2500. 2500. ما نعطيش ندوزو بروياج شحال؟ 100. 2500. 2500. ما نعطيش معطيش 5300. كل جسم 5300 و10. و10. فوالا. واخا، دونك نديرو بعد الريبارتيسيون ديال، نديرو الريبارتيسيون سيكوندير ديال لادمينستراسيون وديال يعني لا جيستيون ماتيريال. دونك غادي نكتب هنا ادمينستراسيون جيستيون ماتيريال. واخا، دونك قبل ما ندير هاد الشهاده غادي نحاول نكتب هاد لي عطيوني دوك لي بورسونتاج ديال لادمينستراسيون. نرجعو لهنا. دونك عندي 1/4، ديك 1/4، 5/16، 3/16. عطيهم لي. عليك دونك الكالكول وحسب ديال لي بورسونتاج فيهم عليك. ماشي مشكل، نكتبهم باش تبين لكم. واخا، دونك عندي 1/4. زيد عطيوني لا عطاتني ماشي 16. بلاتي، اسمحوا لي. شنو نكتب أنا دابا؟ دونك غادي ناخد دونك 1/4 هي 0.25. شنو عندي 5/16. واخا زيدي بصا، عطيني غير البسط كاع اللي كانوا 3. على 16. 3. 3 3 1. دونك دونك عندي 3 3 1. وهنا غادي نجي غادي نكتب 16. نبعد عليهم هنا باش ما يبقى ماشي شكل. واخا، عطيني دابا لي بورسونتاج ديال 10. ممكن بلاتي تسمح لي. ماشي. واخا نكتبها هنايا 10%. زيد 20. بروفيزيونمون شحال؟ 20. 25. 40. 5. 5%. فوالا، زين. دونك نتوما دابا شنو غادي نجيو لهنا؟ هنا غادي نديرو ناقص نورمالمون ناقص 10000 ياك الادمينستراسيون لقينا 10000 ناقص 10000. فوالا، دونك هنا غادي نديرو التوزيع ديالها. دونك هنا إيكال
غادي نديرو ديك الناقص، خرجت الناقص بعدا، ولا باردون كاع ندير هكذا، نحيد عليا الناقص، ندير دونك 10,000 نختار 10,000 دونك غادي نفيكسيها مضروبة دونك فين هما لي بورسونتاج عندي هادي كاين مشكل غادي يوقع لي هنا الحايدة ديال بعدا هادي 2500 نجي لهنايا ندير إيكال هادي نفيكسيها مضروبة في 5 مقسومة على 16 و16 كذلك نفيكسيها دونك 3125 دونك تبعوا معايا واش هاد لا ريبارتيسيون هي هاديك ياد. هي هاديك ياك فوالا دونك غادي نجيو لهنا غادي نديرو موان دونك 5000 دونك موان 5000 لا ريبارتيسيون ديالها غادي نتبدا من هنايا دونك هنا غادي ندير هنا تساوي دونك غادي ناخد هاد 5000 نفيكسيها ونضربها دونك هنايا 20% دونك تعطيني دونك شوفوا معايا كذلك واش هاد لي مونطون هما هادوك بقى لي هاد المونطون اللي غيكون هنايا اللي هو 10%. دونك غادي ندير 5000 مضروبة في 10%. فيريفيو معايا واش هاديك لا ريبارتيسيون هي هاديك ولا لا. ماد. فوالا دونك توتال سكوندير شنو غيكون عندي ولكن بلاتي صافي توتال سكوندير بالنسبة ليا غادي نجي لهنا غادي ندير فوالا خصها تعطيني زيرو زيرو مزيان ولكن هنا كاينين دي سيكسيون اللي مازال ما بلاتي باش هنا ما نزربوش شكون هما لي سيكسيون اللي عندنا فيهم مشكل عندنا هنايا ياك فيجيمون كونديسيون. فوالا دونك لابروفيزيونمون راه ديجا لقيناه ياك لابروفيزيونمون شحال 11349. غادي نرجعو نشوفو 11300 إفكتيفمون هاي 11349 هذا سي سكوندير غادي نجي لهنا وغادي نكتب العوض هادي غادي نكتب هنا 11349 فوالا دونك هنا اوتوماتيكمون غادي الا بغيت التوتال بريمير ندير الفرق ندير 11000 ناقص هاد الجوج هادو ناقص هادي ناقص هادي فوالا غادي تعطيني 7224 دونك شكون اللي عندي ناقص كذلك عندي ناقص الكونديسيونمون دونك الكونديسيونمون غادي نجيبو من خلال التوتال اللي عطينا ديال الشارج انديريكت ها هما عطينا التوتال قال لك 28,000 و834. فوالا دونك 28,834 دونك هاد 28,834 نقدر نكتبها هنايا كاع 28,834 ياك وغادي نجي لهنا وندير الفرق ندير هنا هادي كتساوي هادي ناقص هادي ناقص هادي ناقص هادي كتعطيني 1800 دونك واخا نعاود نفيريفي هنا هاد التوتال هذا واش غادي يعطيني 28,000 إفكتيفمون 28,000 ها هي قدامكم 28,834 نفيريفي التوتال سكوندير واش هو 28,834 إفكتيفمون 28,834 دونك ما عنديش مشكل إلى حدود الساعة
دونك غادي نمشي l'unité d'œuvre, le nombre d'unités d'œuvre ou le coût de l'unité d'œuvre. Voilà. Donc on a l'unité d'œuvre, la nature de l'unité d'œuvre, nombre d'unités d'œuvre, le coût, pardon, le coût de l'unité d'œuvre. واخا شنو عطيني في l'approvisionnement عطيني 10 طن ياك de blé. Donc 10 tonnes de blé dur. البروياج تاع ميساج Heure, main d'œuvre. heure main d'œuvre heure de main. هنا عندي sac de semoule وقيلا ياك ولا ما عليناش sac de semoule produit sac de semoule produit 100 dirhams de vente de semoule et farine 100 dirhams de vente هنا غادي نكتب انا غير 100 dirhams de vente de vente واخا دونك ديجا هنايا مثلا في لابروفيزيونمون ديجا عندي شحال شرينا 97 ديجا. المهم هنا هاد لابروفيزيونمون كنا ديجا لقيناه قلنا 9.7 ياك 9.7 لان عطينا ب 10 طن وبالتالي لو كو ديال لونيتي دوفر غادي يكون هو هاد المونطون هذا مقسوم على 9.7 دونك 1170. نمشيو للبروياج طا ميساج ونشوفو شحال من اور ديال المان دوفر دارت فيه. دونك بروياج طا ميساج 1125 ها هي قدامنا 1125 ساعة. غنجي لهنا ونكتب 1125 حتى هنايا نقدر هنا نجينيراليزي هاد المعادلة هادي تعطينا 5. دونك sac de semoule produit نرجعو لهاد لي دوني sac de semoule produit عطينا واحد الرونفوا. شوفوا داك الرونفوا شوفوا شنو عطينا فيه. الرونفوا قالك les charges indirectes de la section conditionnement concernent seulement la semoule produite. Les charges indirectes de la section conditionnement concernent seulement la semoule produite. شنو كتستافدوا من هاد الجملة هادي؟ بمعنى هاد 5000 بمعنى هنا نورمالمون هنا راه واخا ما نعرفوش لو كو ديال لونيتي دوفر واخا ما نعرفوش لو نومبر ديال لي زونيتي دوفر ما كاين حتى شي مشكل لان هاد لو توتال هذا اللي كتشوفوه هنا 5675 راه غادي تافيكتا ولا غادي تامبوتا بلوز اكزاكتومون غادي تامبوتا غير لا سومول يعني il concerne uniquement la semoule d'accord il ne concerne pas la farine. واخا ما علينا حنا غادي نشوفوا المعطيات واش عطينا شي معطى على شحال من صاك ديال السمول ا ايتي برودوي 2500 اه عطينا 2500 فوندو فوندو 2000 فوالا ها هي انا دونك هنا 2500 صاك فوندو يعني غادي تكون كونديسيوني دونك اوتوماتيكمون غادي تكون عندي هنا 2500 ولكن بلاتي قالوا لنا بلاتي علاش نيون حيت هنا نيون فوالا دونك مادام هنا الستوك انيسيال نيون وستوك فينال نيون دونك لي زونطري غيكونوا بحالهم بحال لي سورتي دونك بالتالي غيكون لو نومبر دو ساك برودوي هو لو نومبر دو ساك فوندو واخا مزيان دونك هنا 2500 وكيف قلت لكم واخا ما نعرفوهاش راه ما غتاثرناش في لو كالكول ديالنا نهائيا واخا كاع يخرج هنا كاع سوبوزون لو كو ما يخرجش اكزاكت ما كاين حتى شي مشكل 100 dirhams de vente دونك نمشيو نشوفو لي فونت فين هما
بلاتي هنا يمكن عطينا لي بونط. ها هي هادي فوندو، ها هما عطينا السمول بشحال تباعت بعدا 106,106,250. نمشيو نشوفو لافارين. لافارين 203. 203,000. دونك 203,000 زائد 106,450 هي 309,250 ياك. دونك 309,250 غنقسموها على 100. دونك 309,250. باطون ما درناش. 309,250 مقسومة على 100 غتعطينا 3,092. فوالا ماشي مشكل. نصرفوها ديال لهنا دونك عطاتنا جوج. فوالا دونك هذا السؤال الثالث. نمشيو نشوفو السؤال الرابع. Calculer le coût de production de la semoule à la sortie de la section brouillage-tamissage, sachant que le bénéfice représente 10% du prix de vente. Donc, هنايا غادي نرجعو البروسيسوس دو برودكسيون ولا لو شيما دو برودكسيون. ضروري في هاد المحطة هادي نعرفو يعني التسلسل ديال هاد لي زيليمون. دونك نحاول ندير هاد الشيما كيلكو بار. مثلا هنايا دونك نحاولو نقراو المعطيات ديالنا نشوفو شنو عندنا. processus de fabrication. Donc, c'est dit, fabrique à partir du blé dur qui est traité dans la section brouillage-tamissage à la suite duquel. Donc, on a أولاً le blé dur qui est 12 la section brouillage-tamissage. Donc, blé dur, brouillage. Ouais, bien sûr, هذا ستوك وداك الشيء راح عارفينه. غاديش نحاول نكثرو فيه بزاف. دونك بروياج طاميساج. واخا شنو كيعطينا فاش كيدخل البروياج طاميساج. Donc, on obtient la farine à raison de 70% du blé transformé. Donc, la farine obtenue est mise dans des sacs de 50 kg dans la section conditionnement. Donc, un sous-produit, les voilà semoule, qui représente 25% du blé transformé, qui doit être traité de nouveau dans la section conditionnement avant d'être mis dans des sacs de 10 kg. Ou des déchets qui représentent 5% du blé transformé qui sont vendus à 1,50. Ils ne sont pas stockables. Wow. Donc, ثلاثة ديال les éléments اللي كيخرجوا عندنا هنايا من هاد la section brouillage. Donc عندنا شنو كيعطيونا قال لك كيعطيونا بعدا واحد لي ديشي حيدوهم علينا هنا. ديشي 5% ياك. شنو اخر كتخرج لا فارين او كتخرج لا سومول. فوالا دونك لا فارين ولا السمول. دونك هنا فارين. اوكي هذا السمول وهنايا دي ديشي. Donc, bien sûr, la raison de شحال de 50 شحال 70%. 70% farine ياك. 70% farine
السمول 25%. 25. فوالا 25%. والديشي 5%. كده نكونو كملنا 5%. 100%. من بعد شنو قالك هاد لافارين كيضاف عليها، المهم كدوز لا سيكسيون كونديسيونمون هي حتى لا سمول. داكوغ كيدوزو في لا سيكسيون كونديسيونمون بيان سور كيضافو لهم لي ساك كونديسيونمون. جوجهم كيدوزو في الكونديسيونمون و بيان سور كيضافو لهم لي ساك. لا فارين الساك ديال 50 كيلوغرام والأخرى ساك ديال 10 كيلوغرام. ما كيهمناش، اللي كيهمنا هنا شنو قالوا لنا في السؤال. دابا حنا وضعنا الأمور، دونك اللي كيهمنا نرجعو. السؤال قالك أودي لي ديشي بيان سور سون فوندو. قالك السؤال شنو؟ قالك لا سورتي كالكولي لو كو دو برودكسيون، هذه مهمة على سورتي دو البروياج تاع ميساج. Donc, calculer le coût de production de la semoule à la sortie de la section brouillage tamisage, sachant que le bénéfice représente 10% du prix de vente. Donc, on a le coût de production à partir de le prix de vente. Bien sûr, on a la marge, donc le bénéfice. D'accord? كيف بلاتي شنو قالوا لنا؟ قال لك بلاتي à la sortie de la section. Calculer le coût de production de la semoule à la sortie de la section brouillage tamisage. واخا نكرجعو لهنا. Production de la semoule à la sortie bien sûr de واخا. دونك غادي نبداو بالبري دو فونت. غادي نقصو منو لا مارج بينيفيسيير ياك البينيفيس تو سامبلومون بينيفيس، وغادي نقصو منو كذلك لي شارج غادي ديال الكونديسيونمون ديال باردون ديال ديستريبيسيون ديال ديستريبيسيون وحتى ديال بلاتي حتى ديال الكونديسيونمون. لان قالوا لنا لان قالوا لنا لا سمول في داك الطابلو شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا هاد لي شارج ديال الكونديسيونمون يل كونسيرن لا سمول، دليل على انها هي تختارت كوم اونيتي دو. دونك كونديسيونمون لان فاش كتخرج لا سمول من البروياج تاع ميساج راه مازال ما دازتش لهاد لي زيتاب، ما دازت لا في كونديسيونمون ما ديستريبياس. دونك داكشي علاش كنقصوا هاد لي زاليمون. دونك كونديسيونمون لي شارج دو كونديسيونمون واخا. دونك عطيوني لو بري دو فونت. دونك عندنا 2500 صاك ياك، كانت عندنا في لي دوني 2500 صاك بشحال كنا 106,250. واخا نرجعو نتأكدو شوية. دونك 106 و 250 تقريبا 106 250 250. Voilà. Donc le bénéfice il représente قالوا لنا شحال 10% du prix de vente. دونك غادي نجي لهنا البينيفيس وغادي ندير ايكال هاد المونطون هذا مضروب في 10%. فوالا. دونك بالنسبة لي شارج دو ديستريبيسيون ها هما باردون لي شارج دو ديستريبيسيون قالوا لنا دونك لينيتي دوفر شحال عندنا. واخا غادي نمشيو غير وحدة بوحدة. دونك قالوا لنا 100 درهم دو فونت. دونك غادي نجي لهنا في الديستريبيسيون وغادي ندير ايكال باردون ايكال غادي ناخد المونطون ديال لي فونت ونقسمو على 100.
مقسوم على 100 لأن عندي لونيتي دوفر ب 100 درهم. غادي نجي لهنا غادي نختار لو كو ديال لونيتي دوفر. لو كو ديال لونيتي دوفر هو هذا 3092. وأنا بيان سور غادي ندير الجداء ديالها. فوالا هادي مضروبة بلاتي. راني غلطت في شي حاجة بلاتي. 100 درهم. لو كو هو جوج. اختاريت أنا هاد نسيت. لو كو هو جوج. لو كو هنا غادي نمسح هادي. ها هو لو كو ديال لونيتي دوفر هو جوج. هنا 125. وقع. شنو بقى لي الكونديسيونمون غادي ناخذ دوك لي زيليمون دو كونديسيونمون. يعني غادي ناخذ هاد المونطون هذا 5000. فين هو المونطون ديال توتال دو ريبارتيسيون؟ ها هو هذا 5675 ياك. فوالا دونك هادشي اللي كان كونديسيونمون بلاتي. كونديسيونمون ياك بلاتي باش ما نكونش. بلاتي لي صاك دوك لي صاك ديال 10 دراهم تا هما يمكن خصهم فوالا خصهم يتحيدوا لان لا سومون ما يمكنليش نبيعها بلا صاك. حتى المونطون ديال لي صاك خصو يتحيد ولكن حتى لي صاك معايا ولا لا في القضيه ديال لي صاك ديال 10 كيلوغرام من لا سومون نورمالمون. لي صاك غادي يدخلوا. لي صاك خصنا نحيدهم نورمالمون. دونك واخا غادي نمشيو نرجعو نشوفو داك السي اي بي ديال لي صاك ديال 10 كيلو. ديال لي صاك ديال 10 كيلو غرام. دونك فوالا هذا هو السي اي بي لي سورتي ها هما 1156.25. 1156.25. دونك 1156. فوالا هنا عندي لو كود دو برودكسيون ديالي اللي كنقلب عليه. كود دو برودكسيون. فوالا دونك هادو هما لي زانيمون ديالي. دونك غادي ناخد هنا المونطون غادي ندير ايغال. دونك كناخد هاد البري وكنقص منه. دونك برومييرمون بينيفيس نزيد نقص ديستريبيسيون نزيد نقص كونديسيونمون ونزيد نقص هادشي. عطاتني 86,668. اسبيرون ما نكونوش غالطين في كيلكو بار. 106 ناقص دونك 86,000 ناخد. دونك نقدر هنا مثلا إلا درت 2500. فوالا 2500 دونك غادي نجي لهنا غادي نقسمو على هادشي. فوالا المهم على كل حال نورمالمون هادشي اللي كاين 2500. دونك سبيرو ما نكونوش غلطنا كيلكو بار. فوالا واش عندكم شي سؤال في هاد الكو حيت هذا يعني هو اللي شويه كيطرح اشكال في هاد الى حدود الساعه. دونك نخليو الامور هكذا ونمشيو نكملو المسائل ديالنا. واخا زيد شنو عندنا اخر سؤال خامس. Calculer sous forme de tableau le coût de production, le coût de revient et le résultat analytique de la farine. واخا نرجعو لا فارين ونشوفو شنو عندنا. Coût de production de la farine. Distribution, bénéfice, distribution, conditionnement. Voilà.
نقسم عليه نحيد بعدا هاد الشي هذا زين. أنا فاهم. واخا دونك شنو عندنا في لي شارج ديريكت ديال لا فارين. دونك عندنا البلي ياك بلي دور. شنو عندنا آخر؟ عندنا لا مان دوفر ديال البروياج تاع ميساج. نحط ديال البروياج تاع ميساج. اها شنو عندنا آخر؟ l'élément ديال الكونديسيون. ديال الكونديسيونمون. عندنا لي ساك ديال 50 كيلوغرام. هادشي اللي كاين ياك في لي شارج ديريكت. ولكن عندنا اون ميم طون واخا بلاتي نمشيو لي شارج انديريكت. شارج انديريكت عندنا البروياج تاع ميساج. عندنا الكونديسيونمون. لا حيت لا فارين ما معنياش بالكونديسيونمون. ما عندهاش لي شارج انديريكت ديال الكونديسيونمون. واخا دونك غادي نقصو لي ديشي ياك لي ديشي فوندو نورمالمون. ديشي فوندو و الكو دو برودكسيون ديال لا سومول. يلا السومول ياك هادشي اللي كاين. فوالا دونك نحاولو نختارو المونطون ديالنا في عندنا طابلو. دونك كونتيتي بري يونيتير. فوالا دونك نرجعو للبلاي، نمشيو للبلاي نشوفو شحال لي سورتي ديال البلاي. نديرو هنا ايدال نمشيو نقلبو على لي سورتي ديال البلاي. فين هما لي سورتي؟ سي بي. فوالا هاهم. فوالا دونك عندنا 100. فوالا ياك نمشيو لا مان دوفر ديال البروياج. لا مان دوفر ديال البروياج. مان دوفر ديال البروياج قالك 1125 بجوج فاصلة 15. جوج فاصلة 15. أخ الكونديسيونمون لا مان دوفر ديال الكونديسيونمون. دونك بلاتي بعدا بلاتي ما نقصناش واقيلا. بلاتي ما نقصناش لا مان دوفر ديال الكوندي في لو كود دو برودكسيون. ولكن ماشي مشكل لان غادي ناخذو هنا غير 1000. غادي ناخذو 500 ساعه. غادي ناخذو 500 ساعه بشحال بواحد فاصلة 555 ياك هادي واحد. هذيك يمكن 1555 درهم التوتال. 1555. توتال هذا التوتال صافي. صافي دونك 1555. دونك غادي ناخذو 500 ساعه. 500 ساعه دونك ب 1555. واخا لي ساك ديال 50 كيلوغرام رجعو سي اي بي ديال 50 1400. دونك بجوج فاصلة 45.
1400 بجوج فاصلة 45 من 3430. نمشيو للبروياج طاميساج. شنو هي لونيتي دابر؟ نرجعو. شنو لونيتي دابر؟ هي كنظن ياك من دابا ديالك. دو مان دافر ديريكت. دونك عندي شحال؟ غندير في لو كود ديال لونيتي دافر عندي 5. بلاتي غير بلاتي هنا خصني نرد البال. دونك عندي شحال؟ 500 نورمالمون. 500 هنا نورمالمون 5. Les déchets vendus. Donc, il représente 5% du blé transformé. Du blé transformé. Et donc, احنا شحال عندنا ديال le blé transformé؟ عندنا 100 طن ياك. ها هي 100 غنضربوها في 5%. غادي نجيو لهنا غادي نديرو هاد المونطون ديال لي سورتي 100 ضربها في 5%. هنا 5 طن. 5 طن ديال لي ديشي بشحال تباعت؟ 1.50 لو كيلوغرام. دونك هنا ضروري خصنا نحولو هاد 1 الطن. 1.50 الكيلوغرام يعني 1500 درهم لا طن. دونك هنا غادي ندير 1500، ميمكنليش ندير 1.50. يا إما ندير هنا 500، يا إما ندير هنا باردون، يا إما ندير هنا 5000 كيلوغرام وندير هنا 1.5، ولا ندير هنا 5 وندير هنا 1500. 1500 درهم كيلوغرام. واخا. دونك شنو عندي آخر؟ لو كو دو برودكسيون دو لا سومول. لو كو دو برودكسيون دو لا سومول. دونك غادي نختارو كيما هو هنا. هنا 500. لكن بلاتي غير قبل ما نفاليديو هادشي هذا خصنا نراجعو هاد الأمور هادي، نديرو آخر مراجعة لهاد المسائل هادي باش نشوفو واش ما غلطناش كيف باغ. غادي ناخد هادي نضربها في هادي. واخا هنا مكيهمنيش. هنا كذلك هادي ضربة في هادي. هنا نحطو هنا. هنا في 500. دونك إلا جينا هنا كنحسبو غادي نبداو. دونك هاد ليليمون هدا نزيدو عليه هادي ومن دافع ومن دابا. شنو هاد 1125. الناس يسمعوا ليا ونرجع نفيريفي. روياج طميساج 1125. هادي ماشي مشكل. بلاتي اسمحوا لي غادي نراجع شي شوية نشوف نعاود نقرا شنو قالوا لينا. قال لك la farine à raison de 70% du blé transformé. La farine obtenue est mise dans des sacs de 50 kg dans la section conditionnement. Dans la section conditionnement. Voilà. Voilà. Voilà, très bien. Vas-y. Donc, allez-y, vas-y. Voilà, allez-y. Conditionnement. Un sac. Sac de 10 kg. Right.
هنا 500. هنا غادي نقص لو داشي، وغادي نزيد نقص هاد المونط. فوالا غتعطيني 253,035. واخا نمشي نشوف شحال من صاك ديال لافارين يعني منتجت. وكانت عندي 600 صاك في ستوك انيسيال. دونك لي زونطري جات 1400. دونك نورمالمون غتكون دخلات 1400 لان بقات 600 صاك نيت في ستوك فينال. بيان سور الا ما كانش شي ديفيرونس دانفونتير غتكون عندي 1400 ياك 1400 صاك. راكم متبعين معايا؟ دونك فوالا غادي نديرو هاد القسمة هادي 1400. دونك غادي تعطينا وانا قالك أدي قالك 4 أرقام ياك. كتخشي في خافخي لا فيرغول. دونك خليها هكا. حنا اللي كيهمنا هو هذا اللي كيهمنا هو هاد 253,035. فوالا دونك كنظن الأمور راه غادية هي هاديك. دونك غادي ندوزو للسي اي بي ديال لافاري. سي اي بي ديال لافاري عندي ستوك إنيسيال زونطري توتال ستوك فينال توتال. عطيوني ستوك إنيسيال. 600. دونك 600 بشحال؟ 170. 70 درهم الصاك. 170. 170. واخا لي زونطري غادي نكوبي ونكولي هاد المونطون هذا. فوالا ما علينا. دونك نشوفو حنا غير الكميب واش غيخرج لنا هو هذاك ولا لا. نحسبو بعدا هاد المونطون هذا. فوالا دونك هنا نديرو لا صون نجيو لهنا نقسمو. دونك شوفو معايا واش هاد المونطون اكزاكت. هاد 177.51 شوفو واش اكزاكت. اه. هي هاديك اكزاكت. اه. عدد الفواصل كيوقف في 4. في 4. فوالا دونك شوفو معايا شحال لي سورتي. 1400 ب203,000. 1400 ب203,000 المونطو. 203,000. ألف وربعمية. فوالا دونك هنا كنسيليكسيوني هاد المونطون هذا نفسو شيوه. دونك ستوك فينال بقات عندنا 600 كنظن ياك. لا أستاذ، راه 1400 راه عاطينا المونطو ديالو، راه عاطينا بلي تباعت كلشي ب203,000. لا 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 ما كنديروش المونطون ديال الفونت. ما كنديروش الفونت. كنفالوريزيو دائما بالسي اي بي بالكميب. فوالا دونك هنا نديرو يعني هادي مضروبة في هادي. فوالا دونك شنو آخر عندنا؟ دونك نكودو بيان ياك.
غير هو قبل ما ندوزو لهاد الكودروفيان غادي نرجع معاكم لهاد لاسومول. هاد لاسومول دخلات لي الشك شي شويه. نراجع معاكم هاد لاسومول شنو درنا فيها. دونك درنا البري دو فونت، bénéfice, distribution, distribution, oui. Donc, conditionnement ولي صاك. بقالي سؤال واحد فيما يخص الآخر، فيما يخص هادوك المان دوفر ديال الكونديسيون ديال الآخر. وي ديال الكونديسيونمون، مان دوفر ديال الكونديسيونمون هاد 1500. 1500. 1500 ساعة ما خديناهاش مع اللاتين بات. 1500 ساعة ديال الكونديسيونمون ما خديناهاش مع اللاتين بات. نورمالمون حتى هي خصها تنقص. ندخلوها. وي وي وي. دونك نورمالمون حتى هي خصها تنقص، لأن نورمالمون ضروري سون دي شارج خصهم يتنقصوا. دونك هنايا نسينا هادي، دونك غادي نرجعو لهنا. حرية غادي نديرو غير واحد القضية بسيطة، غادي نديرو هنا نساريو واحد نساريو هاد المان دوفر ديال الكونديسيون. مان دوفر كونديسيون، مان دوفر كونديسيونمون. دونك شحال عندي 1500 ساعة. 1500. شحال؟ جوج فاصلة 2.5. 5. 2.5. دونك نجي لهنايا ندير، بغيت غير هاد لي زاليمون غنشوف هنا شنو غادي داير. ندير اف 45 موان شحال اف 49. فوالا مزيان. دونك غادي ندير ايكال هادي مضروبة في هادي 1750. دونك غادي نجي لهنا نرجع لهنا ونكمل على هاد لا فورميل ديالي. ناقص 1750 غادي تعطيني 82918.75. 82918.75. دونك فيريفيو معايا عافاكم غير هاد المونطون هاد ما ندوزو. كنظن هو هذاك صح. نرجعو ديال لافارين. فين هو ديال لاسومون؟ نشوف واش تبدلات اوتوماتيكمون. مزيان. دونك عطاتنا 25. فيريفيو معايا هاد 25000 ولا هاد 256,785. 256,786. لافارين كونديسيونمون. لا نقصنا الكونديسيون. دونك هنا باش هنا غيوقع لنا مشكل. دونك هنا مادام هاد التغيير اللي درناه هنايا، دونك دائما ركزوا معايا في الكونديسيونمون. دونك هنا هاد 1500 ديال الكونديسيونمون. دونك ضروري ما يمكنليش انا لافارين تحمل لي شارج ديال الكونديسيونمون. دونك هنا لذلك شنو غادي نديرو هنا ما يمكنش. هنا في لي شارج ديال الكونديسيونمون ما يمكنش نكتفي غير ب 1000 غير ب 500. خصني ناخدهم كاملين. ولا لا؟
بلاتي بروياج. شحال عندي شنو هي لينيتي دوفر اللي كانت عندنا في البروياج؟ عرفتي نشوف. heure de main d'œuvre direct. heure de main d'œuvre direct. خصني نرجع لهنا لي شارج انديريكت ديال لا سومول نشوف شنو خديت. شارج انديريكت ديال لا سومول فين هما؟ إفيس لا معرفتش. شارج انديريكت ديال لا فارين سميتها لا بلاتي البروياج وقيلا أكثر من 500 ساعة هنايا لا فارين. بلاتي نرجعو نشوفو. هي زرا 1000 شكون شكون اللي خلص البروياج فيه 1125 1100 فوالا 1125 دونك الكونسيون اللي فيه 500 1125 1125 دونك كنظن 920 فوالا هي هاديك دابا اكزاكت الأمور اكزاكت. دونك مزيان نرجعو دابا للسي اي بي. السي اي بي نشوفو واش خدينا بهاد صافي مزيان هادي مزيان. فيريفيو معايا هادي واش اكزاكت هاد 180.955 ديرو معايا غير الفيريفيكاسيون واش اكزاكت. ديرو هاد 361,910 نقص على 2000. شوف هادوك الفواصل اكزاكت. دونك ندوز مباشرة لو كو دو revient. Le coût de revient. Donc, le coût de revient, donc on dit le coût de production. Là, les charges de distribution. Charges de distribution. Donc, on dit le coût de revient. دونك بالنسبة لينا هنايا غادي ناخدو لي سورتي ديالنا كيما هما ماشي بالسي اي بي. دونك عندي بالنسبة لي شارج دو ديستريبيسيون شحال هي لينيتي دوفر كانت هي 100 درهم 100 درهم دو شيفر دافير. دونك عندي لو كو ديال لينيتي لو كو هو جوج. دونك غادي نجي لهنا غادي ندير جوج بعدا هنايا. دونك عندي بالنسبة لهنايا شحال كيتباعو شحال لا فارين بعناها 100 نو 203 هاهي 203 ألف. دونك 203 ألف 203 مقسومة على 100 هي 2000 هي 2030 ياك مقسومة على نقسم ندير القسمة على 100 203 يعني مضروبة بجوج. فوالا دونك دونك لو كود روفيان حسبو معايا الكود روفيان عطانا 257,397 وهنا عندي 1400. ندير القسمة ديال هادي مقسوم على هادي. فوالا دونك هذا لو كو دو revient. Et finalement, le résultat analytique. Résultat analytique,
لا تنشوف السؤال. قالك calcule souvent le coût de produit, le coût et le résultat analytique de la farine. De la farine. Résultat analytique. Donc, on dit le prix de vente, coût de revient, résultat analytique. Donc, on a 1400. دونك شحال 203 ياك 3. 3,000. bien. دونك نديرو الفرق. هنا نيجاتيف، ريزولتا نيجاتيف. نيجاتيف. نيجاتيف مفهومة علاش؟ لأن هاد النوع ديال هاد لي برودوي هادو اللي هما دو بروميير نيسيسيتي بيان سور كيف تعرفوا أنهم كيتلقاو الدعم ديال الدولة، وبالتالي الكلفة ثمن البيع ديالهم ما كيكونش هو ما كيغطيش حتى الكلفة الحقيقية ديال الإنتاج ديالهم. وباش كتغطي يعني الخسارة ديال هاد لونتربريز بيان سور كتاخد لي سوبفونسيون ديال ليطا. واخا دونك عندي هنا 1400. 1400 ديال القسم هادي. Voilà, donc عندنا لو ريزولتا اناليتيك ديالنا. نشوفوا السؤال اللي موراه شنو هو. قال لك déterminer à partir du résultat analytique d'exploitation le résultat de la comptabilité générale, c'est-à-dire la concordance tout simplement, en tenant compte des éléments suivants: rémunération de l'exploitant, ça la mis par trimestre, rémunération du capital au taux de 12% non, produits financiers, subvention d'exploitation, produits non courants, donc produits accessoires, autres produits d'exploitation. Voilà, donc غادي نحاولوا نديروا la concordance. Voilà la concordance. Donc غادي ننطلقوا من الريزولتا اناليتيك. ريزولتا اناليتيك دونك شحال عندنا الريزولتا اناليتيك ديالنا؟ نيجاتيف ياك. غادي ندير هنا نيجاتيف. هنا بلس هنا الموا. عندنا نيجاتيف ناخدوه كما هو ونحطوه هنا. دونك فوالا، دونك شنو عندنا؟ les éléments de concordance ou les différences d'incorporation اللي عندنا. عندنا لي شارج سوبليتيف ياك اللي عطاهم لنا غير دابا في التالي لي شارج سوبليتيف. دونك شنو عندنا في لي شارج سوبليتيف؟ عندنا rémunération بلاتي رجع. دونك عندنا rémunération de l'exploitant 5500 par trimestre. دونك حنا خدامين في لو موا ياك، غادي نقسموها على 3. وعندنا rémunération ديال الكابيتال 12%. دونك شحال عندنا الكابيتال؟ 90,000. واخا بعدا واش حنا خدامين تريمستر ولا متأكدو غير من واش
لا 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 بلاني كنقسمو على 12. لا لا ديال ليكسبلواتون عطاونا باغ تريمستر، دونك غادي نقسمو 5500 على باغ تريمستر 3. نقسمو على 3. دونك غناخدو 5500 مقسومة على 3 زائد، دونك شحال عندنا في الكابيتال؟ 90,000 ياك؟ 90,000. 90,000 مضروبة 12% نوطو ياك؟ 12%. 12%. مقسومة على 12%. 12، على 12. دونك غادي تعطينا المهم 2733 2733 فاصل، المهم هادشي اللي عطاتنا. دونك شنو آخر؟ نخليوها هكذا، نخليوها كما هي. شنو آخر عندنا في لي ديفيرونس دانفونتار؟ باردون، في لي ديفيرونس دانكوربوراسيون عندنا ان مالي ياك؟ عندنا واحد لو مالي، لو مالي بيان سور كيتنقص. سالي شحال كان عندنا في المالي؟ كانت عندنا 337.3. من بعد كان عندنا هاد المالي مبقيتش عاقل. كان في السي اي بي ديال لو بلي. ديال لو بلي، دونك 337.3 337.3 دونك 337.3 دونك غادي نقصوه واخ زيد شنو آخر؟ عندنا دوك لي برودوي، هذوك لي برودوي اللي عطاونا سو سون دي برودوي نون انكوربوري ياك؟ برودوي نون انكوربوري incorporé. Produit non incorporé. Produit non incorporé. Donc, شنو عطينا في هاد لي برودوي نون انكوربوري؟ عطينا بليزيوغ إليمون نحاولو نجمعوهم. دونك عندنا لي برودوي فينونسيي 10,200، دونك عطيهم لي إليمون باغ إليمون. برودوي فينونسيي، دونك بيان سور هاد لي زاليمون كاملين غيتزادو، برودوي نون انكوربوري كيتزادو. دونك 10,200 زائد شحال؟ 7,500 7,500 زائد 27,800 27,800. 800. نرجعو نشوف 600. 7,500 27,800 8,600 4,500 8,600 4,000 8,600 زائد 4,500 ياك؟ نفيريفي نشوف 58 عطاتك 58,600. 58. مزيان. دونك واش باقي شي حاجة أخرى اللي ما خديناهاش بعين الاعتبار؟ صافي راه هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. دونك الريزولطا دو لا كونطابيليتي جينيرال، résultat كونطابيليتي جينيرال، غادي نشوفو واش غيكون عندنا solde ديبيتور ولا solde كريديتور. دونك ابارامون غيكون solde ديبيتور لأن ديجا عندنا solde كريديتور لأن ديجا عندي 58,600، دونك غادي يكون عندي solde كريديتور. فاش كتسمعو solde كريديتور بيان سور المعنى ديالو هو بينيفيس. دونك غادي ناخد هاد الاليمون هذا زائد هذا ناقص، بويسكو هاديك ديجا فيها الناقص غادي نخليها هكداك ناقص
دونك عندي شحال 6500 6599 6599 بلاتي ناقص 54 ميمكنش هي هذيك. هي هادي 6599 فاصلة تقريبا 6600 المهم تقريبا إلا بغينا نقربوها يعني شوية بالتقريب نلقاو 6000 دونك فوالا دونك هادو ولكن بلاتي ما خديناش بعين الاعتبار ديك باردون نسيت خدينا غير الريزولطا اناليتيك ديال لا فارين ما خديناش لان انا يعني هنا فاش كنهضر على لا كونطا جينيرال راه كنهضر على لا فارين ولا سومول داكوغ دونك غادي خصني ندير الريزولطا اناليتيك ديال لا سومول دونك غادي نكتبها هنايا ريزولطا اناليتيك دو لا سومول ديجا راه معطينا الريزولطا اناليتيك ديال لا سومول 10% يعني البينيفيس راه ديجا عطينا لنا هو 10%. واش تفاهمنا واخا ماشي مشكل نكتبوها résultat analytique de la semoule. Résultat analytique de la semoule. Donc la semoule, رجعوا لذاك الطابلو de coût de production de la semoule. ها هو. Donc voilà هذا هي الريزولتا اناليتيك هي هذا البينيفيس هذا 10625 10625 هنايا الريزولتا اناليتيك de la semoule هي نكتبها 10625. وبالتالي هنايا في الريزولتا اناليتيك ضروري غنزيدها دونك غادي ندير هادي زائد 10625 دونك فوالا دونك غتولي عندي ناقص 43000 دونك ناقص 43772 ناقص 43772 غتولي عندي هنايا الريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال 7224 7224 ولكن بيان سور بور فيريفي هاد لي زاليمون هادو كاملين خصنا ناخدو بعين الاعتبار دونك السي بي سي ما عرفتش واش طالبين لنا هنا السي بي سي ولا لا لا دونك ما طالبيناش السي بي سي ولكن انا غنطلب منكم انكم ديروا السي بي سي غنطلب منكم انكم ديروا السي بي سي وتلقاو هذا الريزولتا هذا تلقاو هذا الريزولتا اللي لقينا هنا انا غادي نخلي لكم هذا الفيشي هذا دونك عندكم داكوغ وانتم حاولوا ديروا السي بي سي داكوغ الحصه الجايه نحاولوا نشوف معكم السي بي سي ونشوفوا شي حاجه اخرى ان شاء دونك الله. واش عندكم شي سؤال في هاد الشيء اللي شفناه الى حدود الساعه